السلام عليكم. اليوم جبنا لكم expérience جديدة. كما تشوفوا، هذا خونا الزبون جاب électricien، خدم له tirage تاعو، خدم له، جوز له ال câble alimentation 4 fois deux 5، ولكن قطعهم، دا غير زوج deux 5 وزوج خلاهم. ما فهمتش كيفاش كان يخمم هذا électricien خونا. النتيجة كانت هكذا، شعلت النار في الدار، والحمد لله ديبانيتو في هذيك الليلة. درت له شرطو ب les câbles تحرقو ب les fils، ديبانيتو حتى عاود جبنا طابلو، عاودنا ركبناه، خدمناه. كما تشوفوا هكذا الدنيا قاعد تحرقت. ربي الحمد لله كي كانوا حاضرين في النهار شافوا واش كاين قبل ما تشعل النار في الدار. هذه هي النتيجة تاع كي تجيب كهربائي غير مؤهل، والحمد لله خرجت سلامات. هكذا قلعنا الطابلو باش نعاودوه، درنا les repères بالشريط هكذا باش نشفى عليهم، الاحمر الاحمر، هذيك، ومن بعد يبدا التكسار، هذاك صار يجيب عاود، وخوفنا صحاب التعليقات السلبية. شفنا مع اخونا عبد الله تاع génie civil، دخلوا فيه هذا وفيه هذا، يعني نتوقعوا كلش منكم. المهم نكملوا الفيديو تاعنا. شوف كيفاش هكذا بدينا نريبو، هكذا ركبنا الطابلو تاعنا كبير وعريض، parce que ما عندوش les départs. السوق ديما كي تخدم تنقي بلاصتك، وهكذا خلي الدنيا نظيفة، même la galle الحمراء كي ديرها في الفيديو يتشاف فيها النار. هكذا بدينا نمونطيو الطابلو تاعنا، درنا l'alimentation من تحت على حسب الكابل، درنا هذوك les câbles تحرقو، درت لهم les bornes هكذا باش نكوبيهم وين ذابو. وهذه هي النتيجة الأخيرة، اللمسة الأخيرة. والسلام عليكم، وتهلاو خوتي في التعليقات، ساعة تلقاو ساعة الخير.